Salam alaikum. Donc on va faire le cours de chimie organique. Avant d'aborder les stérifications et hydrolyse d'un ester, on va faire un petit rappel de ce qu'on a déjà vu au bac -1. Donc في الأول غادي نعطيكم les différentes représentations pour quelques atomes. غادي نبدا بالH. الهيدروجين عندها إلكترون واحد. إلا بغيت نكتب لا فورميل الإلكترونيك ديالها K فيها واحد، بمعنى الH فيها غير ليزون وحدة. دونك الH لا ليزون غنديروها بأنطري بحال هكا. ندوزو للكربون. الكربون قلنا فيه 6، K غتكون فيها 2، L فيها 4. بمعنى إلا بغيت ندير الكربون نويو تاع الكربون، لاكوش الأولى فيها 2 إلكترونات، لاكوش الثانية فيها 4، 1 2 3 4. دونك الكربون عنده 4 إلكترون اللي في لاكوش إكسترن، بمعنى عنده 4 ليزون اللي يقدر يدير. لي ليزون كوفالونت يقدر يدير 4 ليزون كي سون سامبل، يقدر يدير إن ليزون دوبل وجوج سامبل، كيما يقدر يدير إن ليزون تريبل وحدة سامبل. هادو غنسميوهم ولا سميناهم في السنة الأولى لي زالكان، لي زالسان، لي زالسين. دونك الكربون عنده 4 ليزون اللي غادي يدير 4. فين ما درت كربون خص يكون عنده 4. مثلا إلا بغيت ندير سي، هاد الكربون ديجا عنده وحدة، دونك شحال خصو 3، 1 2 3. هاد الكربون عنده جوج، شحال خصو باش يلحق 4؟ خاصو جوج. هاد الكربون عنده وحدة، شحال خصو 3. دونك فين ما يكون عندنا الكربون خاصنا نديرو 4 ليزون. الشيمي اورغانيك يبازي سور لاتوم دو كربون. عندنا الاكسجين تا هو غادي نحتاجوه في 8، K2L6 هي لا فورميل الالكترونيك ديالو، بمعنى الفوق غادي يكون عنده في لاكوش اكسترن غتكون عنده 6، بمعنى الاكسجين عنده 1 2 3 4 5 6. هادو تيتسماو دي دوبلي نون ليون، غادي يبقاو عنده جوج اللي غادي يديروا لا ليزون. يا اما غادي يدير دو دوبلي دو ليزون سامبل كوفالون سامبل، ولا يدير ان دوبل ان ليزون دوبل. هذا بالنسبه للاكسجين. اش بقى لنا؟ عندنا الشون CHON شون. بقات لينا الازوت. الازوت عندها 7، K2L5. L5 بمعنى عندها 5 الفوق، ها هي N عندها 5. قلنا لا ريغل دلوكتي خص يكون عنده 8، 1 2 3 4 5. هادو غتعطينا ان دوبلي نون ليونت، وتيبقاو عندي 3 يا اما 3 ليزون، ما غاش نبقاو نحسبوها بيان، 3 ليزون كوفالونت سامبل، ولا ان ليزون دوبل وحده سامبل، ولا عندنا 3 تريبل. غالبا ما غاش نخدمو بالازوت، غادي نخدمو دونك اش خصني نفهم في هاد الفقره هادي كلها؟ خصني نفهم بان الكربون عنده 4 ليزون، الهيدروجين عنده ليزون وحده، والاكسجين عنده 2 ليزون يقدروا يكونوا بحال هكا ولا بحال هكا. صافي. لا فورمول ديما غتكتب سو لا فورم CXHYOZNT. كيفاش نحسبوا XYZT راني عطيتها لكم بكالوريا، ما عندنا ما نديرو بها. صافي. دونك ندوزو دابا ديفيرونت، سمحوا لي، ندوزو دابا ديفيرونت شان ديال الكربون. دونك قبل لا ندوز ديفيرونت شان، شوف ديفيرونت لي فورم اللي تنكتبوها. دونك نعطي واحد المثال كيما عطيتكم في الدرس، مثلا C4H10. هذا مصايب غير من الكربون والهيدروجين، تنقولو سي ان هيدروكاربور. عندي 4، عندي سي. كل كربون خصو 4 ليزون. هذا عنده وحده، شحال خاصينو؟ 3. هذا خاصينو جوج، هذا خاصينو جوج، وهذا 3. ديما اللي في الجناب خاصينهم 3، واللي الوسط خاصينهم جوج. هاد لي ليزون الاش عنده ليزون وحده، دونك سا طومب بيل، بمعنى الاش غادي يكون هنا اش. هادي اللي فيها لي ليزون اونتر الكربون هيدروجين وكربون تتسمى ان فورمول ديفلوبي. هادي تتسمى ان فورمول بروت ولا ان فورمول توتال. عوض ما نكتبو هادي بور سامبليفي، هاد الكربون شحال فيه؟ شحال من لي اش فيه؟ 3. غنكتبو CH3. كنخليو هاد لا ليزون بين السي والسي. هاد السي شحال فيه؟ H2. هاد الكربون شحال فيه؟ 2، H2.
هاد الكربون 1 2 3 H 3. هادي تتسمى ان فورميل سومي ديفلوبي، وغالبا تنخدمو بهادي. كاينه واحد لا فورميل اخرى تتسمى توبولوجيك، هي غادي نبقاو نديرو ليزون بحال هنا درت جوج، هنا 1 2 3 4 1 2 1 2 3 4، ما تنديرو فيها لا كربون لا هيدروجين. دونك عندي 3 دي فورميل، فورميل بروت، ديفلوبي، سومي ديفلوبي، وهذه سيت اون اكريتير بور سامبليفيي توبولوجيك. صافي. دونك فهمنا دابا لي سورت دو فورميل. ندوزو لي تيب د شان. لي شان الا كانت شان فيها غير كربون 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 كربون، دونك انا غنبقى نكتب هكا، نتوما غتبقاو تعمروا معايا. هذا خاصو 3 جوج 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 3. هذه سيتين شان اللي هي لينيير، كربون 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 1 2 3 4 5. غنبقى نحسبها لي كربون 1 2 3 4 5. هذه راه هي هذه حتى هي لينيير، غنبدا من هنا ونوصل هنا 1 2 3 4 5. هذه هي هذه كما كنت نقول لكم. هذا احمد ناعس، احمد واقف، احمد تيصلي، راه احمد واحد اللي كاين. دونك هادو 3 تتسمى انشان كي لينيير. الا حيدت دابا واحد من هاد الخمسه وبقاو عندي 4 1 2 3 4. الا لصقتو هنا راه هو هذا 5. الا لصقتو هنا، الا كان لي الكربون الاول ولا الاخر راه بحالو بحال هذا. دابا الا بقيت لصقتو هنا ولا هنا بحال هذه بحال هذه، دونك نديرو هنا. هذه ما تتبقاش تسمى انشان لينيير، غتسمى انشان راميفي اللي عندها هذا تيتسمى ان راديكال. هذه تتسمى لا شين برينسيبال، وهذا تيتسمى راديكال جذر لاصق فيها، فين لاصق واحد الكربون. دونك عندي هنا انشان لينيير، انشان راميفي، ونقدروا نديرو ان تروازيام اكريتير اللي هي 1 2 3 4 1 2 3 4 5. صافي. الا بغيت نكتب دابا لي اش، كل هذه غتكون فيها اش 2 لان عندها دو ليزون اش 2 اش 2 اش 2 اش 2. هنا هادو اللي في الجناب خاصينهم 3 اش 3 اش 3 اش 3. هذه خاصينها 2. هذه شحال عندها 1 2 3 بقى خاصها اش 1. نفس العمليه هنا غتولي 3 3 والاخرين كلهم 2 2 2. دونك اش 2 اش 2 اش 2. دونك هنا وصلنا لي تيب د شان. قلنا شان لينيير، راميفي ولا سيكليك.